السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور محمود عاطف يوسف، استشاري الأنف والأذن والحنجرة وعلاج الشخير، استشاري مدرس الأنف والأذن والحنجرة والقصر العيني، استشاري الأنف والأذن والحنجرة في مستشفى دار الفؤاد. حصل على درجة الماجستير في الأنف والأذن والحنجرة، حصل على درجة الدكتوراه من القصر العيني في الأنف والأذن والحنجرة، حصل على الزمالة المصرية في الأنف والأذن والحنجرة وجراحات الرأس والرقبة، حصل على البورد العربي في جراحات الأنف والأذن والحنجرة وجراحة الرأس والرقبة، وحاصل على زمالة مستشفى ستار لعلاج الشخير في الهند. إن شاء الله أتواجد معاكم على السوشيال ميديا للرد على أي استفسار ليكم، سواء في التعليقات أو بفيديوهات. أشوفكم على خير إن شاء الله.